بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألون يومئذ عن النعيم. القاريات ما القارية ما أدراك ما القارية يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما صبر وازن فهو في عيشة راضية فأمه هاوية ما أدراك ما هي نار حامية والآدية دبها فالمريات قدها فالمغيرات صبها فالأسن به نقعا فأسن به جمعا إن الإنسان به لكنود وإنه لذلك لشديد وإنه لحب الخير شديد أفلا يعلم إذا بقي ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يدخل الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. إنا أنزلنا في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح بإذن كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين المنفقين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة ما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وأمروا ليعبدوا الله مخلصين لا يأخذون نفعا ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك من يوم إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين أولئك شر البرية إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات خير برية جزاء رب الجنة وأدم تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنه وأرضى ذلك من خشية ربه والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد آمن لقد خلق الإنسان في حسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب من شر النفاثات في العقد من شر حاسد إذا حسد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله ما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. إنا أعطينا الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم لا يحض على طعام المسكين ويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. لإلاف قريش إلاف رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل وجعلهم كعصف مأكول. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع ماله وعدده يحسب أن ماله خلده كلا لينبذن في الحطمة ما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع الأفئدة إن عليهم مؤقدة في أمر ممددة والعصر إن الإنسان في خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى إن رآه استغنى إن لربه الهدى أراد جنة أبر صلى أراد الهدى أبر بالتقوى كذب وتولى بالنعيرة كلا إن لم ينتهي صابر بالناسيات ناسبات خاطئة فليد ناديها سندت الزبانة كلا تطع وسجد واقترب لم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب إلى ربك فارغب والدعاء والسجدة مع ودك ربك ما قلى للآخرة خير لك من الأولى لسوف يعطيك ربك فترضى لم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى وأما اليتيم فلا تقهر وأما الصاحب فتنهر وأما بنعمة ربك فحدث.
والذا يخشى والنهار إذا تجلى ما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى فأما أعطاك واتقى فسوف بالحسنى فسيحسن النساء فهو باقي لما استغنى كذب بالحسنى فسيحسن النساء ما يريد لأنه وارث تدى وإن علينا الهدى وإن لنا على الآخرة والأولى فانزعتم النار تأذى لا يصلى إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسجن ولدك الذي يؤتي مال ترقى وما لأحد بنعمة تجزى ابتغاء وجه ربه الأعلى لا سوف يرضى والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل يغشاها والسماء وما بناها والأرض ما طحاها نفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها قد خاب من دساها كذب ثمود بدعواها إن بعد أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله سقياها وقد فاق فدمدم عليهم ربي بذنبهم فسواها لا يخاف عقباها لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد أولد وما ولد لقد خلق الإنسان في هذا الكبد يحسب أن